السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات أثاث الثقة. أثاث الثقة كما عودتكم، رانا نجوكم، رانا نفحفحوكم، رانا كما يقول لك نعنعو في les clients تاعنا في العائلة الكبيرة. Tellement demandيتو منا les tables تاع les chambres à coucher، رانا جبنا لكم plusieurs modèles، حاب يقول plusieurs modèles، plusieurs couleurs و plusieurs كما يقول لك décor و la finition. نبدا لكم بهذا ال table هذه، حاب يقول tête à tête، راهي مخدومة كامل ب le bois hêtre، خدموها style carré simple تاع les couples، هذه تاع les chambres à coucher، قاعدة زجاجيه من الفوق وفيها deux chaises، زوج كراسة كيما راكم تشوفوا. La couleur ما شاء الله، شو la finition، حاجة لي bien finie، مخدومين ما شاء الله. Capitonnage تاعها في ال grenat، اللي يحب la couleur grenat هاو disponible la couleur grenat، كما يقولوا هذه spéciale للعرسان. راح نوريكم un autre modèle، modèle شباب بزاف، تابعوني. كما قلت لكم خاوتي، انا جبت لكم un autre modèle. هذه الخضرة جبنا لكم اللي فيه accoudoir tête à tête، اللي فيه accoudoir مخدوم en noir، capitonnage en noir. هاو les clous-pieds تاع لو اسمو تاعو، la finition le bois hêtre ما شاء الله، حاجة bien finie، خدمة اوروبية mais صناعة محليه بايادي جزائرية. Toujours هنا عندكم في ولاية تيبازا juste القليعه. واش راح نقول لكم، نزيد نوريكم un autre modèle ومن بعد نهضروا على السعر. دوكا انا زدنا جبنا لكم un autre modèle toujours في ال tête à tête. هذه الخضرة toujours كيما قلنا لكم ال accoudoir، mais هذه الخضرة الظهر تاعها يجي en bois كامل باللوح، كامل ب le hêtre. هاي la finition عندها القاعدة تاعها bois de rose ما شاء الله، la finition ما شاء الله، toujours من محلات أثاث الثقة. خوتي كيما قلنا لكم، بعد ما ورينا لكم les modèles كاع يديك، حبيت نوري لكم هذا الموديل في la chambre à coucher كيفاش يجي. هذا كيما يقول لك un autre modèle، حاجة شابه. شوف la finition تاعو بال accoudoir، مخدوم كامل بال accoudoir. كيما نذكركم بلي مخدوم ب le bois hêtre. السعر تاعو اللي راهو ب 6 ملايين و800. كي تجوا عندنا المحل أثاث الثقة حاجة ما تغبنكم، راح نزيدو نساعدوكم، راح تفرحوا. واش راح نقول لكم في الاخير، ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، تابعونا، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime، ال j'aime هو اللي راه قليل شوية، كثرونا منه، عائلة كبيرة. راكم في ولاية تيبازا juste في محلات أثاث الثقة في القليعه. اخر الكلام، سلام.